شو عم تفكري؟ بيطلع لك فجأة ما بتعرف من وين. شو عم تفكري؟ ماشي رواق، meditation، عم صلي، عم نتكل على الله ليطلع ال live حلو ان شاء الله يا رب، باذن الله.